هل هناك مخلوقات عاقلة تشاركنا العيش على هذا الكون الكبير؟ هذا هو السؤال الغريب الذي شغل العلماء منذ منتصف القرن العشرين، وانقسمت الآراء حوله ما بين مؤيد للفكرة ومؤمن بوجود مخلوقات عاقلة على كواكب أخرى، وآخر معارض لها يرى أن تلك الادعاءات محض أوهام وخيالات. فما الحقيقة وراء ذلك؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنتناول معكم واحدة من أكثر الظواهر المثيرة للجدل منذ منتصف القرن الماضي وحتى يومنا هذا، محاولين بذلك الإجابة عن السؤال الذي لطالما شغل بال الكثيرين: هل المخلوقات الفضائية حقيقة أم أكذوبة؟ ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. تعود الجذور التاريخية لما أصبح يعرف في يومنا هذا باليوفولوجي أو علم الأجسام الطائرة إلى الحقبة التاريخية في أواخر القرن التاسع عشر، وكتبت عنها صحف الولايات المتحدة في حينها. أما في القرن العشرين وفي العقد الرابع منه، شاهد الآلاف من دول مختلفة أسطوانات دائرية تشبه الأطباق تطير بسرعة مذهلة في السماء. ولعل من أبرز تلك المشاهدات ما حدث في أواخر يونيو عام 1949، حين كان رجل الأعمال الأمريكي كينيث أرنولد يطير بطائرته فوق سماء واشنطن للبحث عن طائرة ركاب أمريكية اختفت بصورة غامضة في منطقة جبل رانيير. وكانت السلطات الأمريكية قد أعلنت عن مكافأة مالية قدرها $5000 لمن يعثر على تلك الطائرة أو حطامها. هكذا كان أرنولد يأمل في الحصول على تلك المكافأة المالية، وأثناء انهماكه في عملية البحث أضاء نور ساطع مباغث سطح طائرته، فدقق أرنولد النظر ليتفاجأ بتشكيل من 9 أقراص دائرية تشبه الأطباق تحلق بسرعة مذهلة بالقرب من قمم الجبال. وعلى الفور عاد أرنولد إلى المطار ليبلغ السلطات بما شاهده، وسرعان ما أصبح ما رآه أرنولد حديث الصحافة ووكالات الأنباء، حيث وصف أرنولد حركة هذه الأجسام الغريبة بأنها كالأطباق التي تسبح على سطح المياه، ومن هنا جاء مصطلح الأطباق الطائرة. أما السلطات الأمريكية فقد صرحت أن السيد أرنولد كان واهما، وأن ما رآه كان مجرد سراب جوي. لكن الأمر لم يتوقف عند هذا الحد، فقد تلقت السلطات بعد ذلك مئات البلاغات عن مشاهدات مماثلة في أماكن مختلفة بطول البلاد وعرضها. لم يتوقف الأمر عند هذا الحد، حيث تجاوز الولايات المتحدة، فتحدث الناس عن مشاهدات مماثلة في بريطانيا واليابان وإيطاليا وهولندا، على نحو يصعب معه تكذيب كل تلك الشهادات أو تجاهلها، خاصة أن بعضها قد صدر من أناس يحتلون مكانة مرموقة ومن الصعب التشكيك في أقوالهم. انقسمت الآراء حول ذلك الأمر، فهناك من أنكر الأمر برمته واعتبر كل تلك المشاهدات مجرد وهم جماعي، وهناك من يؤيد وجود كائنات فضائية، ولكن الحكومات تنكر ذلك رغم معرفتها بوجودهم، بل إن البعض يدعي بأنهم على اتصال مع تلك الحكومات. وإذا ما ذهبنا إلى المؤيدين لوجود تلك الظاهرة، فقد بدأت التكهنات فيما بينهم بشأن مشاهداتها. فبعد الحرب العالمية الثانية ألقى الأمريكان والسوفيات القبض على عشرات العلماء الألمان ونقلوهم إلى بلادهم للاستفادة من خبراتهم، الأمر الذي طرح تساؤلا هاما: هل من الممكن أن بعض هؤلاء العلماء قد تمكنوا من صنع ذلك الاختراع المجهول ليكون وسيلة ضغط للطرف الذي يمتلكه في الحرب الباردة بين الدولتين؟ هل من الممكن أن تكون تلك الأطباق الطائرة تعود لمخلوقات عاقلة تمتلك تكنولوجيا أكثر تفوقا من البشر؟ ربما يبدو هذا الافتراض الأخير غريبا حقا، لكن هناك ما أيده بشدة. فبعد أقل من 10 أيام كانت أمريكا على موعد مع حادث جديد سيقلب كل الأمور رأسا على عقب. في 2 يوليو عام 1947 استيقظ سكان مدينة روزيل بولاية نيو مكسيكو على دوي انفجار هائل لجسم مجهول،
لتشتعل بعدها النيران في أحد مزارع الماشية، حيث شاهد بعض السكان أنه كان جسما كبيرا فضي اللون ظهر في السماء فجأة ليقترب من الأرض، وهو في حالة تمايل وتذبذب قبل أن يصطدم بالأرض وينفجر محدثا هذا الدوي الهائل. وعلى الفور أسرعت السلطات الأمريكية بإحاطة المكان وتمشيط المنطقة، وقد شوهد أفراد هذا الفريق ينقلون قطعا معدنية غريبة الشكل، بالإضافة إلى حطام هذا الجسم ورواده إلى قاعدة رايت باترسون لدراستها وفحصها بحسب ما ورد في كتاب الثالوث الغامض. وسرعان ما تسربت الأخبار للصحافة التي خرجت بعنوان مثير: الجيش الأمريكي يقوم بأسر طبق طائر. وأمام هذا الجدل الذي أثارته الصحافة، خرجت السلطات الأمريكية لتقول أن هذا الانفجار الذي حدث في روزيل كان مصدره بالونا تابعا لقسم الدراسات في سلاح الجو الأمريكي. وقد أثار البيان الذي أصدرته السلطات سخرية الكثيرين، فإذا كان الأمر يتعلق بمجرد بالون، فلماذا هذا الاستنفار الأمني الشديد الذي أعقب الحادثة؟ ولماذا هذا التعتيم الغريب الذي تنتهجه السلطات الأمريكية بخصوص حادثة روزيل وغيرها من المشاهدات الخاصة للأطباق الطائرة؟ بعد عدة سنوات، وتحديدا في عام 1980، أصدر الصحفي تشارلز بيرلتز كتابه واقعة روزيل، والذي جمع فيه خلاصة تحقيقه حول حادثة روزيل. وذكر بيرلتز بأن الذي سقط في مدينة روزيل كان طبقا طائرا يحوي جثث بعض المخلوقات التي كانت ترتاده والتي لقيت مسرعها جراء السقوط، غير أن أحد هذه المخلوقات لم يلقى مسرعه، فاحتفظت به المخابرات المركزية في معاملها لتقوم بدراسته، لكنه توفي بعد أسبوع متأثرا بإصابته بحسب ما ورد في المصدر السابق. أثار الكتاب ردود فعل واسعة في المجتمع الأمريكي الذي طالب الحكومة بالكشف عن الحقائق فيما يتعلق بحادثة روزيل، غير أن الحكومة التزمت الصمت، الأمر الذي استفز أحد أعضاء جمعيات المراقبة الفضائية، فقام برفع دعوى قضائية ضد الحكومة الأمريكية متهما إياها بإخفاء الحقائق عن الشعب، فأصدرت المحكمة حكمها بإدانة المخابرات المركزية التي اعتذرت عن عدم استطاعتها الكشف عن تفاصيل هذا الحادث لأمور تتعلق بالأمن القومي. ثم كانت المفاجأة المدوية عندما ظهر الدليل الذي كذب تقرير السلطات في منتصف التسعينيات، وهو فيلم سينمائي قصير سربه أحد العاملين في المركز الذي وضعت فيه هذه المخلوقات الغريبة، وهو يظهر عملية تشريح دقيقة لكائن فضائي وجد بين حطام المركبة التي ارتطمت بالأرض في حادثة روزيل. ليس هذا وحسب، بل إن الكثير من الخبراء أكدوا صحة الفيديو واستحالة كونه خدعة ملفقة، في حين شكك آخرون في صحته. مع الدراسات التي قام بها العلماء والباحثون في هذا المجال، توصل بعضهم إلى قرائن مذهلة، قرائن ربما تكون دليلا قاطعا على وجود تلك المخلوقات الفضائية منذ آلاف السنين. ففي أواخر القرن التاسع عشر عثر علماء الآثار في أحد المقابر الفرعونية على نموذج مدهش لطائر، اكتشفوا فيما بعد أنه أقرب إلى الطائرة، بل إنه يماثل في شكله تصميم طائرة الكونكورد، بالرغم من أن الطائرات لم تكن معروفة بالطبع في عصر الفراعنة. فكيف استطاع الفراعنة صناعة نموذج بتلك الدقة؟ هل يعقل أنهم كانوا على اتصال بحضارات متطورة من كواكب أخرى؟ أيضا فقد تم العثور على ألواح سومرية ترجع إلى آلاف السنين، قد تمت ترجمتها من قبل زكريا سيتشين، حيث تذكر تلك الألواح أن الحضارة السومرية هي هبة آلهة أطلقوا عليها اسم الأنوناكي، جاءت من كوكب آخر غير الأرض اسمه نيبيرو، وأن هذا الكوكب يقع بين كوكب المشتري وكوكب المريخ خلف بلوتون. الجدير بالذكر أن العلماء حديثا اكتشفوا وجود جسم خلف بلوتون أطلق عليه كوكب إكس، فهل هو كوكب نيبيرو الذي ذكر في الألواح السومرية؟ ذهب زكريا أبعد من ذلك، فقال إن هؤلاء الأنوناكي قد ساعدوا السومريين في بناء حضارتهم. جدير بالذكر أيضا أن هناك من شكك في صحة تلك الترجمة التي قام بها زكريا سيتشين، منكرين الأمر برمته. من بين الاكتشافات المذهلة التي عثر عليها العلماء في أحد الكهوف على حدود الصين والتبت هياكل عظمية لمخلوقات غريبة لها أجسام هزيلة ورؤوس كبيرة جدا، كما عثروا على قرص حجري كبير مدور عليه كتابات غامضة،
في عام 1965 صرح البروفيسور توم أمنون عن اكتشاف مذهل، إذ صرح بأن النصوص المسجلة على القرص تتحدث عن سفن فضائية حطت على الأرض قبل 12,000 سنة كاملة. بل إن هناك من العلماء من ادعى بأنه على اتصال بمخلوقات فضائية، ومن أشهرهم البروفيسور الفرنسي جون بيير الذي يزعم بأن تلك المخلوقات تعيش على كوكب يدعى يومو يبعد عن كوكب الأرض ب5 سنوات ضوئية، وأنه على تواصل معهم هو وغيره من العلماء، حيث يقدمون له معادلات فيزيائية وحلولا علمية لمشكلات حار فيها العلم طويلا. غير أن ادعاءات بيير قوبلت بالسخرية والاستهجان، إذ طرح البعض سؤالا وجيها: لماذا لا تعلن تلك الكائنات عن وجودها بدلا من ذلك الأسلوب الملتوي؟ لكن وبحسب بيير فإن سكان يومو يقولون بأنه لم يحن الوقت للإعلان عن وجودهم، بل وتحدى بيير الحكومة الفرنسية أن تنكر الرسائل التي تلقتها من سكان يومو، إلا أن الحكومة قد تجاهلت الأمر بدورها. هذا التحدي الذي أطلقه بيير طرح تساؤلا هاما: هل من الممكن أن تكون الحكومات على اتصال بكائنات من عوالم أخرى؟ وإذا كان الأمر كذلك، لماذا تتعمد التعتيم على هذا الأمر؟ السؤال الذي يطرح نفسه من وجهة نظر المؤمنين بوجود المخلوقات الفضائية: لماذا تأتي تلك المخلوقات مجهولة الهوية إلى كوكبنا؟ الواقع أنه حتى الآن لم تبدو أي نوايا عدائية من قبل تلك المخلوقات الغريبة، وإن كانت هناك بعض الشهادات التي ادعى أصحابها بأنه تم سحبهم إلى الأطباق الطائرة وإجراء بعض التجارب عليهم بواسطة كائنات ذات جلد فضي وعيون كبيرة وآذان مدببة. وهناك آخرون زعموا أنهم تعرضوا لإصابات عندما حاولوا الاقتراب من الأطباق الطائرة، كوخز في الجلد وحروق في البشرة والتهاب في العينين. لكن إذا كانت تلك الادعاءات صحيحة، فما الهدف وراء كل ذلك؟ هل تسعى تلك المخلوقات إلى دراسة كوكبنا؟ هل هناك علاقة بين تلك المخلوقات وبين الحضارات القديمة؟ هل يمكن الربط بين تلك الكائنات وبين حوادث الاختفاء الغامضة التي بقيت دون تفسير؟ ما النية التي تخفيها تلك الكائنات بالضبط؟ كل تلك الأسئلة المحيرة وغيرها لم يتوصل العلماء إلى إجابات لها، وإن كان هناك بعض التقدم في مسألة الأطباق الطائرة، فقد رفعت السلطات الأمريكية الحجب عن ملايين الصفحات من الوثائق السرية التي تضمنت مشاهد لأجسام فضائية، كما أقرت وزارة الدفاع الأمريكية في عام 2017 بوجود برنامج سري للتحقق من وجود ما يعرف بالأطباق الطائرة، وأن هذا البرنامج تم الانتهاء منه في عام 2012.